السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهارده باذن الله هنعمل مع بعض كبد وقوانص، وهنعمل مكرونه محمره سهله وسريعه، مش هياخد معانا وقت ولا مجهود، وكمان طعمها جميل جدا. ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يصل لحضراتكم كل جديد. تابعوا معايا الفيديو. اول حاجه هنقول بسم الله. انا هنا معايا نص كيلو من الكبد والقوانص. ابتدي ان انا امسك القوانص وامسك قلب الفرخه، ابتدي ان انا انضفهم كويس وافتح قلب الفرخه واطلع الدم المتكتل جواه واغسله كويس بالشكل ده، وانضف القوانص من الدهون اللي عليها واغسلها كويس. وبعد كده انزل بالقوانص والقلوب في الحله بالشكل ده. ابتدي ان انا اسلقها، انزل عليها ببصلايه، انزل عليها بنص معلقه فلفل اسود، نص معلقه كزبره ناشفه، ورقتين ورق لوري. وبعد كده انزل عليهم بالميه واسيبها وارفعها على النار، اسيبها تغلي معانا وتتسلق معانا. ابتدي ان انا اقطع الفلفل بالشكل ده. ما ننساش نصلي على سيدنا محمد ونقول اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اخلص كميه تقطيع الفلفل بالشكل ده زي ما حضراتكم شايفين. وبعد كده نبتدي ان احنا نقطع الكبده بالشكل ده. احنا هنا شاطفين الكبده كويس بالميه. بعد كده انزل على الكبده بعد ما نقطعها بالشكل ده، ننزل عليها بمعلقتين كبار من الخل ونسيبها على جنب عشان الخل يعين الزفاره منها بالشكل ده. بعد كده نبتدي ان احنا نحمر المكرونه. عندنا اي نوع مكرونه تحبي تحمريها، انا هنا مستخدمه مكرونه اللي هي الصغيره. ابتدي ان انا انزل بمعلقتين كبار من الزيت وانزل عليها بالمكرونه واحمرها بالشكل ده. والناحيه التانية انا هنا بسلق القوانص والقلوب مع بعض بالشكل ده. اول ما المكرونه تتحمر معانا بالشكل ده، ننزل عليها بنص مكعب مرق دجاج ونقلبها كويس، وننزل عليها بالميه. وبعد كده ننزل عليها بنص معلقه من الفلفل الاسود، وننزل عليها برشه الملح، ونسيب المكرونه ان هي تستوي معانا بالشكل ده. تسويه المكرونه اول حاجه بنخلي النار عاليه عليها، واول ما المكرونه تغلي معانا نبتدي ان احنا نوطي النار عليها. كده خلاص القلوب والقوانص استوت معانا بالشكل ده. ابتدي ان انا اشوفها كويس بالميه، وبعد كده ابتدي ان انا اقطعها مكعبات صغيره بالشكل ده. وميزه ان احنا بنسلق القلوب والقوانص بالشكل ده ان احنا بننزل الزفاره منها، وفي نفس الوقت تكون مستويه معانا، لان احنا عارفين الكبده ما بتاخدش وقت معانا على النار. اكون مجهزه معايا قلايه بالشكل ده. ابتدي انزل عليها بمعلقتين كبار من الزيت. ابتدي ان انا اشطف الكبده كويس من الخل، وبعد كده اصفيها كويس. وبعد كده ابتدي انزل عليها في الزيت بالشكل ده. اهم حاجه الزيت يكون ساخن جدا، وما اقلبش في الكبده كتير لغايه ما اول ما تاخد لون معانا. ابتدي ان انا اقلبها كويس بالشكل ده. وبعد كده انزل عليها بمعلقتين كبار من الثوم المفروم ناعم، احمرها كويس بالشكل ده. وبعد كده ابتدي انزل عليها بالقوانص والقلوب اللي احنا مقطعينها مكعبات صغيره، وابتدي انزل عليها بالفلفل، وابتدي ان انا احمرهم كويس بالشكل ده. بعد كده ابتدي انزل عليهم بنص معلقه فلفل اسود، نص معلقه كزبره ناشفه، نص معلقه بهارات لحمه، نص معلقه بابريكا، رشه ملح كده. عايزه اقول لكم بجد من الاكلات الجميله جدا وسهله وخفيفه، ما بتاخدش معانا وقت ولا مجهود، وبجد طعمها جميل جدا. هنا خلاص لازم ان احنا نقلب المكرونه عشان ما تلزقش مننا. كل فتره ان احنا نقلب المكرونه ما نسيبهاش عشان ما تتعجنش مننا. وكده خلاص دي تكون وصفتنا النهارده. شايفين المكرونه احنا عملناها مع بعض، شايفين جميله ازاي، وعملنا الكبد والقوانص. بجد جربوها بالطريقه دي هتعجبكم جدا. الاكله دي بتكون محتاجه جنب منها مخلل البلدي بالشكل ده. يا رب الفيديو يكون عجبكم. لايك وشير، واشوفكم بفيديو جديد في حفظ الله.